قطعت. نجم نحيها، نجم. قطعت كيش بنحيها. مرحبا بكم في شريط ارخص Porsche Cayenne S في المانيا، my dream car. خذيناها ما تخدمش جمله، في حاله مزرية جدا جدا. وصلنا خدمنا الموتور، رجعنا ال dashboard يخدم. ليلى ولباس ويدك قدام. صحيح عنا فيها برشا pannes، اما عملنا لها service في الحلقة اللي فاتت. تويكا عنا مشكلة عويصة في ال boîte يلزمنا نركحوها. stay tuned. يجبدك القهوة ويجي خلينا نحكي لك. وحميد، شنو نعمل اليوم؟ ثم صاحبي عندنا ال boîte نتاع البورش باش نتلهاو بها، باش نبدلوا لها الزيت، نبدلوا لها الفلتر ونظفوا لها الدنيا الكل باش يمشوا بها صاحبي. البورش قالت لك الزيت نتاع ال boîte ما يتبدلش جملة، وال constructeur قال لك نبدل بعد كل 60,000. طيب شكون باش نصدق انا، constructeur ولا البورش؟ باش نبدلوا الزيت نشوف عندنا مشكلة كبيرة في ال boîte. ال boîte كل ما تمشي تعمل ما تعديش vitesse normale، تنطر تنطر في vitesse. اي نبدلوا الزيت، نبدلوا فلتر، ونبدلوا جوان والحبشتكنات الكل ونشوفوا شنو باش تعطينا. let's go. اي يا جماعه، ندخل تحت. يا جماعة، قبل ما نحلوا أي حاجة، قبل ما نعملوا أي حاجة، شفتوا ال boulon هذايا؟ هذا ال boulon اللي باش تعبي منه الزيت. لهنا تعمل vidange، لهنا تعمل طيح الزيت، تتعبي الزيت. إذا كان هذا ما يتحلش تخش عليك قلت في الصحراء. لازم هذا نجربوه قبل ما نعملوا أي حاجة، نحطوا هذا نجربوه. let's go. ال carter هذه محلولة قبل ورجعوا لها vis ات غالطين. انا حاسس ال boîte مش تلقاها شيء حاوزي. لازم يكون. شفت كي قلت لك نجربوا هذا قبل كل شيء. مش juste يصلح زيد. خافنا ترسينا نحن، ترى شنو نعملوا في demande carter كامل. رتح يديا. يا جماعة، ما حبش تحللنا هذا كيف عملنا l'allonge. بسم الله، حليت. حلة؟ هاي. تحل بال rallonge يا جماعة. ويلكم. هو هذاك بتاع المهمات الصعبة هذا، كل ما فما عندك انا boulon ما spécialité يتحلش. boulon ات. اي boulon ما يتحلش هو double V. أحمد 40. boulon ات. احمد double V 40. اوي اوي اوي، فين قلت لي à choc؟ مالك قلت لي à choc؟ شنو هي؟ يا اخي تحفر ريتو. يا جماعة، انا حليناه وحلينا، هبطنا زيت من هنا، ياسر مسخ الزيت، ياسر مسخ. وهذا ما حبتش تتحل لنا هذه. شد هذه. ما حبتش تتحل لنا، والزيت اللي فيها ياسر مسخ، تحسه عمره ما تبدل، ياسر مسخ. تو واش باش نعمل؟ باش نكملو نطيحو ال carter الكل. هذه ما حبش تتحل لنا ونحيو ال carter، بعد نحاولو معاها لبرا، باش ما نجمو نحيوها نبدلوها ب boulon اخر. يا جماعة، تو باش نشوفوا كيفاش قطعوا لنا زوز boulon ات. تفرجوا فيها كيفاش. لهنا ال partie هذه ال boulon ات ماهمش حابين يتحلوا، تشوفوا فيه بالسيف ما هو حاب يتحل. اما ال boulon الثاني تفرجوا كيفاش باش يعمل. ما نحكي لكمش على العصب. وقتها بديت في الذكر يا الله. تقطع. شنو؟ boulon حتى اذا باش تقطع كي باش نكمل. عملوا ضربه. خاطر هذا باش تقطع، كي باش نكملها باش تقطع. وقد ما حاولت معه زاد ال boulon الثاني الشاي حتى هو قال لك لا نحب نتقطع. لا لاباس لاباس. ما نقطعوش الامل وديما نكملوا قدام. صحيح هي صعيبة اما نكملوا نحلوا ال boîte الكل ومن بعد نتصرفوا كيفاش نعملوا مع البولونات اللي تقطعوا. Let's go. لهنا كيما تشوفوا قاعدين نحيو في البولونات نتاع الفلتر نتاع ال boîte. الحمد لله لهنا الامور مشات مريقله وما تقاطع لنا حتى boulon. نشريها بالغلاوة ولا نشريها بالرخص؟ شنو لنا باش نوريكم كيفاش ركبنا joint تاع carter step by step. Alors يا جماعة قطعونا زوز بولونات في ال boîte، طلعهم نوريكم. مشينا انا وبحميد شرينا بولونات original، شرينا poste نتاع soudure باش نلحمو فيها boulon ونحلو. هاي let's go. نحن الزوز معناتها قويين برشا في اللحام. به حاجتي بطبقة كبيرة باش نبلها. طبقة شنو؟ طبقة شيفونة. اي باش نبلها كيما هيك الشيفونات اللي تمسح بيهم. لو نجيبك مبلولة. يخدم فيا. يخدم فيا. عبيلو الماء. بلو وعصرو. نخدم عنده. بلو وعصرو. هاي. خلينا نعصر. راني بليته تو نعصر. وري الشعب احمد، وري الشعب كيفاش البولونات مكسرين. هيك هوكا حطينا فيه كعبة الواحد تو باش نلحموها. اوه خمسة وخميس على وليدي، خمسة وخميس على وليدي. نحينا ال boulon الأول وتويكا قاعدين نحيو في ال boulon الثاني. تفرجوا كيفاش باش يعمل. تقطعت. قطعت. كيما تشوفوا نحينا البولون الاول، لما البولون الثاني ما حبش. بعد محاولات شديدة وعديدة ما نجمناش نحيو البولون اللي قعد في وسط ال boîte الاخرين. قررنا ان نركبوا كل شيء كيف ما هو بالبولون المكسر، ونحاولوا نعملوا un bon serrage ونشوفوا est-ce que تنجح ولا لا. اقعدوا معنا شوفوا شو باش يصير. صبينا ال6 لواتر متاع الزيت، عبيناهم بالبومبا، بومبيناهم في وسط ال boîte اللي تعبيت ال boîte. خدمنا الموتور، عدينا الفيتاسات، خليناها الموتور يدور حتى يوصل لل40 degrés. بعد وقت اللي لقينا الزيت بدا ينقص، ما عادش يخرج برشا، حطينا البولون وكبسناه ب70 نيوتن متر و c'est tout. معناتها حسبناه، نظفنا، فات، let's go. 70 باهين، 77 باهين، 180 هايلين، اما نقص من ال vitesse للحاجة. 16 عام من حرمة قولوا دستر نتعب، عمر بشر محسوب بين عزلة وحذب، الخاشة مقادير بيد الرب لمرة دي. خرجنا تويكا نعملو في test drive، كرهبة vraiment ولات زيت زيت، البواطة ما فيها حتى problème، فيتاسات متعدين حلوة، وش عليها رجعت جديدة باكو. يعني كلام ال constructeur هو الصحيح، نبدلو زيت البواطة والسلام.